المسامحة، وكنطلبوا منهم انهم يتسامحوا مع هذا الولد هذا، ربما غلط. فملي كنتسامحوا الله سبحانه وتعالى كيسمح وكيغفر الذنوب جميعا. كنغلطوا في حقه وكنغلطوا في الدين ديالنا وكيسمح لينا. donc حنا نقتدي بالله الخالق سبحانه وجل شأنه، وكذلك نكونوا متسامحين. بالعكس، حنا عرفناهم تظلموا وتقاسوا في الكرامة ديالهم، وخوتنا وحبابنا وقراونا وتجاورنا معاهم وعشنا معاهم وما زلنا كنعيشوا معاهم وكنعيشوا وسط منهم. حنا في هذا الوطن كيجمعنا كاملين، عروبي، امازيغ، ريافه، صحراوه، نحب هذا الوطن اللي كيجمعنا كاملين وكنعيشوا في السلم والامن والامان بفضل، الحمد لله، السياسة الراشدة ديال صاحب الجلاله، الله يطول في عمره ويعطيه صحته. الله يجازيكم بخير. حنا خوت كاملين، اللي بغى يجي عندنا مرحبا به. انا كأم كنعرف المكانة ديالي عند المغاربه. انا حتى واحد ما غاد في وجهي. لا، انا طلبت العفو والتسامح لهذا الشاب، وبنادم راه كلكم خطائين وخير الخطائين التوابون، ومرحبا. الله يسامح علينا، الله يسامح علينا وعلى. الله يتجاوز علينا كاملين. يلا، انا نخلي في بلاصتي شي واحده. لاله فاطمه، انا معكم. مرحبا ودي، مرحبا. واحد السيد قال لكم دايرين اللي بغى يطلع خصو يصيفط ورده. لا خويا، راه ممكن تطلع بلا ما تصيفط ورده ولا.